بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد غنصحح فيه ان شاء الله ليكزامان دو فان دو باساج سيسيون جوية 2018. صححنا مالي في ديال 2019، اليوم ان شاء الله غنصححو ديال 2018. نعم غنزل لابارتي اللي بغينا هي هادي. Une ville est caractérisée par son nom et sa population, le nombre d'habitants. La classe ville est définie comme suit. Donc, c'est un de la classe ville. Donc, j'ai mis un projet. Donc, Java application, next. On a un délai TDI 2018. Finish. Allez, j'ai new Java class. نسميها ville. Alors, باش نحيد عليه واحد المسألة، اش غنحتاجو هنا؟ غنحتاجو لا كلاس فيل، لا كلاس بيي، ومن بعد نحتاجو الانترفاس غرافيك. غنجي نكريهم كاملين دابا ونوض نايف. دونك هنايا بيي فينيش، هنايا نيو جي فريم فورم ونسميها فونيتر فينيش. طيب هما بثلاثة عندي دابا هنا، هذا نسدو هنايا ونجي هنايا باش نركز على هاد الخدمة. كنبداو دابا بلا فيل، اش جايب ليا فيها؟ هنايا donc public string non population, il est défini par deux variables. غنجي هنايا private string non private int population. وغنحتاج ان كونستركتور بارامتري. كونترول اسباس هو كريا ليا. زين اش ناخذ هنا؟ ها هو كونستركتور بارامتري، ودرنا اون ميثود تو سترينغ باش نرجع ان فيل بهذا الشكل هذا. غنجي ندير تو اس كونترول اسباس هو كيقول لي واش باغي ديفينيها. نعم سوبريمي هادشي. هنايا نصغر لي قال لي نبين نو بوبولاسيون كدا كدا ابيتون، يعني مثلا غابة 500,000 ابيتون. هذا الشكل اللي بغيت تبان. غنجي ندير هنايا نو كونكاتيني شوي ليسباس، ندير قوس إلا قبل منا واحد دو بوان، قوس نكونكاتيني مع لا بوبولاسيون، نكونكاتيني نسد داك القوس. صايب غابة كدا كدا habitants, نسيتها habitants. طيب هنا كون نسينا لا كلاس في. نجيو دابا لا كلاس pays. On souhaite créer la classe pays qui se caractérise par son nom, la liste des villes et la ville capitale. Donc ça c'est les variables. Le nom ديال pays, la liste des villes, donc on crée un array list نحط فيه les villes, les objets villes. Ou la ville capitale du pays, العاصمة وغتكون un objet de la classe ville. هنايا on crée les trois variables. Donc le pays, private string le nom ديال pays, private list ديال لي فيل، هنايا ville private شنو الثالث قلنا؟ لا كابيتال غتكون ان اوبجي فيل. دونك هنا كابيتال، هنا alt entrée importer list. الاشكال هنا AWT list. الحماق هذا ديالي. لاحظوا هنايا مزيان هاد الخطا كيطرا شي مرات. راني امبورتيت AWT list، يعني الكومبوزون غرافيك اللي كاين في هاد هنا. اما حنا الليست اللي بغينا ماشي هي هادي. دونك لاحظوا هنا فاش غنجي نبغي نامبورتي alt entrée كيطلع لي جوج ديال لي ليست. شوف جافا AWT list هذا سي ان كومبوزون غرافيك. ها هي اللي بغينا هنا جافا بو utile list. هو كيز كاع ليا. دونك انا نرجع لهاد دي زيكسيبسيون اللي قال لي هنا. اش قالك هنا؟ اجوتي لي كونستركتور سويفون، ان كونستركتور بيرميتون d'initialiser le nom et un constructeur permettant d'initialiser le nom et la capitale. علاش كنكريو جوج ديال لي كونستركتور؟ باش فاش تبغي تكريي ان لوبجي بيي، يا اما تكرييه غير بلو نون ديالو بوحدو، يا اما تكرييه بلو نون ولا فيل كابيتال ديالو. دونك هنا كيعطيوك اختيارات فاش نتا الاختيار اللي بغيتي تكريي ان بيي
غير لو نون ديالو غتستعمل الكونستركتور الاول. بغيتي تكري ان بيي بلو نون ديالو ولكن تعطي لا كابيتال العاصمه ديالو غتستعمل الكونستركتور الثاني. الا بغيتي مثلا تكري ان بيي بدون ما تعطي اصلا البلاد الاسم ديالو في الاول خصك تستعمل ان كونستركتور بار ديفو، ولكن هذيك ما عندها معنى. علاش تكري ان بيي بلا ما تعطي الاسم ديالو من الاول؟ اذا نجي هنايا ونكري جوج ديال لي كونستركتور. دونك كونترول اسباس ها الكونستركتور الاول ولكن داير ليا غير لو نون ولا في كابيتال بس. هذا ما عندي ما نديرو هنا. كونستركتور الثاني غنكوبي هذا كونترول سي، نجي هنايا كونترول في، ولكن هنا ما غنعطيش الكابيتال غنعطيه لو نون. نحيد هادشي ديال كابيتال. صايب هادو هما لي دو كونستركتور اللي طلبوا مني. دابا نرجع نقرا هاد لي ريستريكسيون اللي عطاوني هنايا. قالك لو نون ne peut pas contenir des chiffres et doit comporter au moins 4 caractères. Sinon on génère une exception. إذا عطاونا جوج ديال لي ريستريكسيون على الاسم ديال البلد، انه ما خصوش يكونوا فيه دي شيفر، وهذه منطقيه، اسم البلد ما فيش الارقام، وانه ما خصوش يكون اقل من 4. يعني ما كاينش شي دوله فيها 3 ديال الحروف. اقل دوله واقيلا بحال مثلا مالي فيها 4 ديال الحروف، ما عرفتش. المهم هادشي اللي داروا هما. اذا غنجيو نديرو اون كونديسيون قبل ما انيسياليزيو لو نون، نديرو ليه هاد لي كونديسيون هادو. اذا ما كانش كيحققهم راه خصك دير ليه اون اكسبسيون. فنجي هنايا قبل ما ندير 10 نون ايكال ا نون، خصني نتيستي هاد لو نون هذا يدخل لينا كوم بارامتر واش كيحقق لي دو كونديسيون. فغندير هنا اف. دونك الكونديسيون ديال انه قل من 4 ما تقبلهاش، هذه سهله. فغندير نون بوين لينت انفيريور ا 4 اذا كان قل من 4. الكونديسيون الثانيه غندير او، يعني يا اما هذه يا اما هذه، اي وحده فيهم تحققات راه ما خداماش. هنا غنكريي اون ميثود باش نشوف واش لو نون اللي دخلت كونتيان ان شيفر ولا لا. فنسميها contenir chiffre وغنعطيها كوم بارامتر لو نون. دابا كيتسطايا كيقول لي كدير ابيل واحد لا ميثود ما كايناش، فكنجي كنوقف فوق منها الت اونطري وهو كيقول لي كرييت ميثود contenir chiffre. كنقول لها هكا هو كريا ليا تحت. شوف كليت بين زعما واحد شويه، خصك تولف هاد لي تكنيك هادو. اول حاجه خصني ندور على لي كاركتير ديال هاد لو نون هادو كاركتير بار كاركتير. فغنستعمل لا بوكل فور. غندير فور int i est égal à 0, point virgule i inférieur à non point length point virgule i plus plus. On crée une variable de type caractère, donc car نسميه lettre égale à non point char at. كدير لا ميثود char at كتجيب لي الكاركتير الموافق لهاد الانديس هذا في هاد لا شين دو كاركتير. يفيه 0 فشار ات 0 يعني الحرف الاول في هاد الكلمه هادي شدو خزنو ليا في لاتر. اي غيس انكريمونط غيولي واحد، فغتجيب لي الحرف الثاني وتخزنو في هاد لاتر. اذا هاد لاتر هادي ما حدي كندور في لا بوكل اي كونتيان لي لاتر اللي كاينين في لا شين دو كاركتير ديالي. فنجي دابا نتيستي واش داك لا لاتر حرف او شيفر. اذا كان شيفر ما خصش يتقبل. ف هاد لا ميثود كونتونير شيفر اش كترجع ليا اون فالور بوليان. دونك غندير ليه هنا يرجع ليا ترو اذا كان كونتيان اون شيفر. اذا كان نو كونتيان با اون شيفر تنخرج من لا بوكل فوق ونقول ليه ريتيرن فولس. دابا هنايا خصني نجي نتيستي. فغندير اف ندير ابل لونفلوبور كاركتير. هنا هادي لا كلاس انفلوبور ديال لي كاركتير بوين كاينه فيها اون ميثود is digit غنستعملها هادي. الوغ is digit كتقول لي واش الكاركتير اللي دخلتي ليا هنا شيفر ولا لا. فكتلاحظوا راه خدا لاتر اوتوماتيكمون. اذا اش كنقول ليه هنا الا كان لا لاتر اللي غتدخل ليا هنا كوم بارامتر ايت ان شيفر فشنو بغيتك دير؟ بغيتك ترجع ليا ترو. طيب هكذا ساينا لا ميثود كونتونير شيفر. ندوز عليها رابيدمون. كندور على لي كاركتير اللي كاينين في هاد لا شين دو كاركتير هادو واحد بواحد وكنخزنهم في هاد لا فاريابل لاتر باستعمال هاد لا ميثود شار ات. وكنجي كنتيستي واش هاد الكاركتير هذا ايت ان شيفر. هادي هي الطريقه باش كنتيستيو كاركتير لا كلاس انفلوبور ديال هادي ديال شار از ديجيت. واحد لا ميثود كتيستي هاد الكاركتير واش شيفر ولا ماشي شيفر.
الا كان شيفر راه خصك ترجع ليا ترو. الا دار على كاع لي كاركتير ديالي وما لقى حتى شي واحد اس ديجيت، يعني هاد الكونديسيون ما عمرها ما تحققات، فهاد الكود هذا ما عمره ما غيطبق. اذا غيخرج من لابوك الفوق وعاد يرجع ليا فوز. اذا غيرجع ليا ترو اذا تحققات هاد الكونديسيون ولو مره وحده، وغيرجع ليا فوز اذا ما عمرها ما تحققات. وهادشي اللي بغينا. الكونديسيون اللي خصني ندير هنا هادشهم بجوج. اذا تحققات وحده فيهم، يعني الا كان كونتي ان شيفر ولا قل من 4، فانا خصني نرجع une exception. فغندير throw new exception وندير لي هنايا non de payer invalide as اذا تا وحده فيهم ما تحققات يشد لو نون اللي دخلت هنا ويخزنو ليا في لو نون اللي كاين هنا. يعني صاي هاد لو نون راه سا مارش ماشي مشكل، شدو وخزنو ليا في هاد لا فاريابل ديال لا كلاس. هنا الت اونطري باش ندير throws exception هنا، يعني كنقول ليه هاد ليكسيبسيون هادي هنا ما غيجيريهاش هاد الكونستركتور هذا. حتى تبغي دير نتا ابل هاد الكونستركتور وجيريها نتايا. زيد la capitale doit faire partir des villes sinon il faut l'ajouter. la capitale خصها تكون كاينه في هاد الاري ليست هذا، الا ما كانتش اجوتيها انت في الاري ليست. اذا قبل ما ندير هاد ديس كابيتال خصني نتيستي هنا باف عاوتاني. فغندير if ville point la méthode contains. la méthode contains كتقول لي واش واحد لوبجي كاين في الاري ليست. اذا اللوبجي اللي باغي نتيستي هو لا كابيتال، اذا هاد contains غترجع ليا ترو اذا كان هاد لوبجي هذا كاين في هاد الاري ليست هذا. اذا كان كاين فيه بغيتو يدير لا بغيتو يدير حتى شي حاجه، بغيتو غير يدير لي هاد الخدمه. اذا ما كانش كاين فيه اذا انا غندير النفي، يعني كنقول ليه الا ما كانش كاين فيه زيدوا ليا. فغندير فيل بوين اد ونزيد لا كابيتال. اذا هذا الكود هذا راه ديما كيدار. اذا ديما لا فالور اللي غتدخلها هنا راه خصها تخزن في هاد لا فاريابل هادي. مزيان. اذا هادي غدار سواء كان لا كابيتال كاينه في الاري ليست او ما كايناش. الا ما كانتش لا كابيتال كاينه في الاري ليست هو معنى هاد الكونديسيون هادي زيدها ليا هو الاول، عاد دير هاد الخدمه هادي. اذا هاد الكود هذا راه ما غيطبق الا كانت لا كابيتال ما كايناش في الاري ليست، اما هذا ديما غيطبق. مزيان. ايوا وما ننساش ان هاد الخدمه اللي درتها هنا راه خصني نديرها حتى هنا. اذا كونترول سي نجي هنايا كونترول في ندير هنا الت اونطري ونزيد ديك تروز اكسبشن، لان سواء كريتي لو بيي بهاد الكونستركتور او الكونستركتور خصو يدير دوك لي ريستريكسيون على لو نون. نرجع. Voyez, ça y est, de l'exercice 1 ou 2. De l'exercice 3. Ajouter la propriété nombre ville permettant de retourner le nombre de villes du pays en cours. Donc, هذه سهلة. يعني جيب لي شحال كاين élément في la liste ديال لي فيل ديالي. نجي هنايا نكري une méthode publique. غترجع لي ان entier نسميوها nombre ville. وهذه غترجع ليا السعة ديال الاري ليست. فغندير فيل بوين سايز. طيب quatrième question, ajouter la méthode rechercher اللي كتاخد commande paramètre le nom ديال la ville وكترجع ليا renvoyant l'indice de la ville dont le nom est passé en paramètre. cela appartient au pays. يعني الا كانت المدينة اللي دخلتي الاسم ديالها هنا كتنتمي لو بيي راه كاينة في الاري ليست ديال لي فيل اللي كاينين في هذا البيي هذا، رجع ليا الانديس ديالها في الاري ليست. الا ما كانتش رجع ليا موان سينو اذا غترجع ليا اون فالور اونتيير. غنجي هنايا نكريي بيبليك غترجع ليا اون فالور اونتيير وسميت لا ميثود ريشيرشي ولداخل اون شين دو كاركتير كتمثل لو نون دو لا فيل. خصني ندوز على لي زيليمون اللي كاينين في الاري ليست ديالي. فغنستعمل اون بوكل فور. دونك فور int i est égal à 0, point virgule i inférieur à ville point size i plus plus. Alors غنجي هنا وغنكري ان objet ville كيمثل لا فيل اللي كاينه في الانديس الفلاني. دونك est égal à ville point get i، يعني جيب ليا لوبجي اللي كاين في الانديس اي وخزنو ليا في هاد
لوبجي هذا فيل نجي دابا نتيستي واش لو نون ديال هاد لا فيل هادي هو هاد لو نون هذا اللي مدخل هنايا عندي اون كونديسيون اف فيل بوين هنا خصني نلقيتو السيتر نجي لا كلاس فيل ونكري نلقيتو السيتر ديال هاد لي دو فاريابل غنقد نحتاجهم دونك انسيرت كود getter and setter sélectionner les deux جينيريت هما لقيتو السيتر ديال لي دو فاريابل جا دابا البي هنا بوين get نو شا بوين equals لا ميثود equals اللي كتستي هي ليغاليتي ديال جوج ديال لي شين دو كاركتير هنا ندخل ليه نو فيل يعني تيستي واش هاد شين دو كاركتير كتساوي هاد شين دو كاركتير اللي غترجع ليا get نو كترجع ليا لو نون ديال هاد لا فيل هادي الا كانوا ايغو يعني راني لقيت ديك لا فيل في الاري ليست ديالي خاصني نرجع الانديس ديالها اذا انا غندير ريتيرن وشنو هو الانديس ديالها هو اي الا داز على لي فيل اللي كاينين في الاري ليست كاملين وما عمر هذا الكود ما تحقق هذا مع هاد الكونديسيون هادي ما تحققات فمع عمر الكود هذا ما غي يطبق اذا هاد لا فيل هادي راه ما لقاهاش في الاري ليست ديالي فتنخرج من لا بوكل فوق وتما فين نرجع موانزه رجع لي الانديس الا لقيتي مدينه كاينه رجع لي موانزه الا دزتي على المدن كاملين ما لقيتيهاش وحده منهم مزيان هي لا ميثود rechercher زيد ajouter la méthode ajouter ville permettant d'ajouter la ville en paramètre à la liste celle n'existe pas auparavant يعني ندخل لي هنا comme paramètre une ville الا ما كايناش في البيي تاجوتيها نجي هنايا ندير public void علاش void لان ما غترجعي حتى شي حاجه غير غتاجوتي داك المدينه في الاري ليست سميتها اجوتي وكتاخد كوم بارامتر اون فيل ايوا خصني نتيستي واش ديك المدينه كاينه في البيي ديالي بعدا باش غنتيستي بهاد لا ميثود ريشيرشي هنا الفائده ديالها الكرياسيون ديال لا ميثود بهاد الطريقه هادي ما غنجيش نضرب تماما غنستعملها ريشيرشي فغنجي ندير اون كونديسيون اف ريشيرشي وندخل ليه هنا لو نون ديال لا فيل اللي غنجيبو ها هو لوبجي فيل غنستعمل لوبجي فيل اللي دخلت ليه هنا ونجيب لو نون ديالو كندير ليه بالجيتر دونك بوين جيت نو جيب لي لو نون ديال لا فيل اللي دخلت ليه كوم بارامتر ويلا هاد لا ميثود ريشيرشي رجعت لي موانزه هنايا ما معنى لا فيل ما كايناش في البي ديالي غنجي هنايا وندير ايغالا موانزه ايغالا موانزه يعني راه ما كايناش هاد المدينه في البي ديالي فهنا زيدها فغندير فيل افيك اس بوين اد دونك غنقول باختصار جات هنا قلت ليه لا هاد لا فيل اللي دخلتي هنا كوم بارامتر جبتي لو نون ديالها وتستيتيها بلا ميثود ريشيرشي لا ميثود ريشيرشي كتستي لو نون اللي دخلتي هنايا واش كاينه ان فيل كوريسبوندونط لهاد لو نون في الاري ليست ديالك الا رجعت ليا موان زاد لا ميثود ريشيرشي يعني انا ما لقاتش ديك لا فيل في الاري ليست الا ما لقيتيهاش في الاري ليست زيدها الا لقيتيها ما دير حتى شي حاجه هذا هو معنى هاد الافاده هنا زيد ajouter la méthode supprimer اللي كتاخد un nom de ville عاوتاني هنا permettant de supprimer la ville dont le nom est passé en paramètre si il s'agit de la capitale il faut remettre à nul le champ capital يعني كانت المدينه اللي بغيت تحذف راه هي العاصمه خصك داك لوبجي كابيتال ترجع كيساوي نول المهم دابا نفهموا على دينا نداك اذا نجيو نكريو بعدا لا ميثود public void supprimer وغتاخد اون فيل لا ماشي اون فيل عطاني تاخد الوقت هي تاخد نون دو فيل غتاخد بحال هادي غنجي كوبي هذا كونترول سي هنا كونترول في فاول حاجه خصني نتاكد واش هاد الاسم اللي غندخل هنا كاينه اون فيل كوريسبوندونس في الاري ليست ديالي فغنستعمل عاوتاني لا ميثود ريشيرشي فغندير if ريشيرشي نون دو فيل ديفيرون دو موان 1 لان الا كانت كتساوي موان 1 راه المدينه ما كايناش في لو بيي ديالي الا كانت ديفيرون دو موان 1 راه المدينه كاينه في لو بيي ديالي الا كان لانديس ديفيرون دو موان 1 فخصني نسوبريميه ندخل لداخل وندير فيل بوين ريموف وكتاخد لنا ان انديس اللي هو ريشيرشي نون دو فيل كان يمكن نكري
une variable entière, نجي نديرها نيت غنكري انا une variable entière باش ما نبقاش ندير لابيل ديك ريشيرشي بزاف ديال المرات. غنجي ندير int indice ايكالا ونهز هذا نحطو هنا وهنا غندير لانديس ديفيرون دو موان 1 وهنا بلاصه ريشيرشي عاوتاني بلاصه ما ندير لا لابيل غندير indice هكا افضل. كري ان فاريابل وبقى تخدم بها صايي. دابا باقي لنا ديك المساله ديال لا كابيتال. Si il s'agit de la capitale, il faut remettre à nul le champ capital. غنجي هنايا وغندير if نجيب لا كابيتال نشوف لو نون ديالها اللي هو get نون. دونك غنجيب لو نون ديال لا كابيتال ونتيستي واش كيساوي هاد نون فيل هادي. دونك equals وندخل ليه هنا نون فيل. إذا كان كيساوي هذا لو نون اللي دخلتي تما لو نون ديال العاصمة فخصك ترجع العاصمة كابيتال نول. طيب لا كيسيون 6 لا كيسيون 7 هي الصعيبة واحد شوية. نجي ندير الثامن بعدا. لا كيسيون هادي هي اللي غنطول فيها الشرح، هي اللي معقدة واحد شوية. Donc ajouter la méthode population totale retournant le nombre d'habitants du pays. اللي غادير لا somme ديال لا population ديال chaque ville كاينة في هاد لو بيي هذا. غنجي سميتها population totale. غنجي هنايا وندير public int population totale. غنكري اون فاريابل اللي غنحط فيها لا بوبولاسيون توتال اللي غنرجع نسميها population total ايكالا زيرو مبدئيا وندخل ندور في الاري ليست ديالي باش ناخذ لا بوبولاسيون دو شاك فيل. اذا فور فيل في الاري ليست فيل نبوكل فور ايتش ندخل داخل وغنجيب لا بوبولاسيون دو شاك فيل. اذا غندير ville point get population. واش خصني ندير؟ خصني نبقى نجمعها ونحطها في هاد population. اذا غنجي هنا قبل وندير population total plus égale population total فيها زيرو غيجي لا فيل الاولى غيجيب لي لا بوبولاسيون ديالها ويزيدها على بوبولاسيون توتال. هادو معنا بلوس ايغال يعني نشد هادشي اللي هنا وزيدو على هذا اللي هنا. غيدوز لا فيل الثانيه غيجيب لا بوبولاسيون ديالها ويزيدها على داكشي اللي كاين في البوبولاسيون توتال اللي هو المدينه الاولى وهكذا. هو غادي وكيزيد كيدوز على مدينه بمدينه وكيزيد لا بوبولاسيون ديالها في لا بوبولاسيون توتال. وتنخرج هنايا وندير return population total. اي جايو دابا لديك لا ميثود اللي معقده شويه. اجوتي لا ميثود trier par population كترجع لا ليست دي فيل يعني كترجع لي اون ليست دي فيل. مزيان نجي هنايا دونك public كترجع لي اون ليست دي فيل فغندير هنا ليست ديال لي فيل وسميها trier par population. إذا نكملو اش كدير retournant la liste des villes triées par population dans l'ordre croissant ou décroissant. Le paramètre ordre prend la valeur croissant ou décroissant. Donc هنا غتدخل لي un paramètre de type chaîne de caractères. يا اما يكون فيه croissant ما يكون فيه décroissant. هنا الافضل كان كيبان ليا نديرها بوليان. لو درت هنا مادام كاين غير دو شوا فهنا كتدير بوليان وتسميها كرواسون. الى كرواسون فيها ترو غديرهم باغ اوردر كرواسون. اذا كان كرواسون فيها فوس فغديرهم باوردر ديكرواسون. يعني فاش كدير شين دو كاركتير كدير احتماليه الخطا اللي يجي يدخل من غير كرواسون وديكرواسون. فاش كدير لي بوليان كتلزمو ما بين ترو وفوس وكيمشيو مع داكشي اللي دارو. دونك غندير لي هنا سترينغ اوردر ديال تاتي وهنا غيكونوا جوج ديال لي if اوردر فيها كرواسون ou bien faire décroissant. فغنجي ندير if ordre point equals croissant. دير لي هاد الخدمة else if ordre point equals décroissant. دير لي هاد الخدمة. نجي نزيد واحد الالز
else يعني إلا ما كان لا كرواسون لا كرواسون راك غلطتي فهنا كاينة اون ايرور غندير ليه ترو نيو هادشي راه مطلبوش هما راه كنزيدو هنا اكسبشن وهنا الميساج اللي بغيتو افيشا غندير ليه اوردر انكوريكت مثلا هنا ندير هنا تراي كاتش اسي ندير هنا اكس بوان جيت ميساج طيب اذا نجيو دابا الا كان لوردر كرواسون خاصني نرتب لي فيل من الصغير للكبير على حسب البوبيلاسيون. المدينه اللي عندها اقل عدد ديال السكان تكون هي الاولى، اللي من موراها هي الثانيه، موراها الثالثه. اكبر مدينه من ناحيه عدد السكان تكون هي اخر وحده. هذا هو معنى اوردر كرواسون. ديك كرواسون العكس ديالها. دونك وقبل داكشي خصني نكريي اون ليست اللي غترجع لي هاد لا ميثود هادي. غنجي هنا فوق قبل ما نتيستي وغندير ليست ديال لي فيل، غنسميها فيل تريي مثلا تريي تساوي نيو اري ليست. ونشد دابا لي فيل اللي كاينين هاد اري ليست هذا ونخزنهم في هاد الاري ليست هذا. ما بغيتش نبدل لوردر ديال هاد لي فيل هادو، غنجي هنا ندير اون بوكل فور. دونك فور فيل في فين كاينين هاد لي فيل هاد الاري ليست هذا، ونجي نداخل وندير فيل تريي بوان اد ديك الفي. يعني قلت ليه شد لي فيل اللي كاينين في هاد الاري ليست هذا وخزنهم ليا دابا في هاد الاري ليست هذا. اذا خدمتنا كامله غتكون على هاد الاري ليست هذا باش ما نبدلش الاري ليست الاول. دابا تفهموا علاش هادي، حيت نقول لكم دابا علاش. لان فاش غنجيو هنا شوف اش قالك لوردر انيسيال، يعني هنا غتري غترتبهم، ولكن هنا لوردر انيسيال بغيت نحافظ عليه. الا بغيت نرجع ليه نكليكي على اوردر انيسيال هنا فيرجع لي اللوردر اللي دخلت به لي فيل. انا اذا هذه الفائده باش درت هاد الخدمه هذه اللي رجعناها باش ما نبدلش الاري ليست الاصلي ديالي. دابا الخدمه كامله غتكون على هذا مزيان. دابا نجيو ندخلو لداخل ونبداو الكود ديال لو تري. الوغ راه عندي دي فيديو خاصين بلي تري، فهنا ما غندخلش في لي ديتاي بزاف. عندي دي فيديو في السلسله ديال جافا لي تري كيفاش كندير لهم. اذا غنحتاج دي بوكل امبليكي. غندير فور int i est égal à 0, point virgule i inférieur à ville trier point size point virgule i plus plus. ندخل داخل ندير une deuxième boucle for int j est égal à i point virgule j inférieur à ville point ماشي ville trier point size point virgule j plus plus. ندخل لداخل. اذا هنا بخلاصه اش كندير كنفيكسي الاي وكنبدا ندور من جي كيبدا من داك الاي وهو كيدور في الطابلو ديالي. اذا مثلا اي فيه زيرو اي فيه زيرو وجي فيه زيرو مبدئيا. ودخل دير لي هاد الخدمه اللي غدير هنايا. الجي غيولي فيه واحد والاي راه باقي مفيكسي في الزيرو، الجي غيولي فيه جوج، الجي غيولي فيه ثلاثه وهكذا. اذا كنفيكسي الاي وكنبدا ندور في الجي حتى كنساي الدوره بناء على هاد لانديس جي. عاد كنانكريمونتي الاي كنرجعو واحد ويبدا عاوتاني الجي من واحد وهو غادي. تنسالي عاوتاني انكريمونتي الاي جوج والجي يبدا من جوج وهو غادي. مزيان. اذا هذا كيتسمى البرانسيپ ديال لي بوكل امبليكي. كتفيكسي واحد وتبدا الدور في الاخر حتى كتساي الدوره وعاد ترجع تانكريمونتي الاولاني. ايوا دابا هنا اون كونديسيون غندير اف ونجيب البوبولاسيون كي كوريسبون لا فيل اللي كاينه في لانديس اي والبوبولاسيون كي كوريسبون لا فيل اللي كاينه في لانديس جي. عرفتي شنو غندير؟ غنجي نكري هنا دو فاريابل رابيدمون. غندير انت بوبولاسيون واحد مثلا نسميها بوب واحد ايكالا فيل تريي بوان جيت اي. جبنا هنا جبنا المدينه اللي كاينه في لانديس اي في الاري ليست. نجيب البوبولاسيون ديالها فغندير بوان get population. إذن هاد بوب 1 فيها لا بوبولاسيون الموافقة للمدينة اللي كاينة في الانديس اي. ندير لا ميم شوز بالنسبة للجي. كونترول سي نجي هنا كونترول في ونسميها بوب 2. هنا غندير جي.
ايوا قلنا هنا غادي باوردر كرواسون، يعني الصغير خص يكون هو الاولاني. فانا غنجي نتيستي الا كان اي كبر من جي راه خصهم يتقلبوا، لان الاي راه هو اللي في الانديس الاولاني والجي راه غادي كيفوتوا. اذا الاي في زيرو، الجي راه غيكون في زيرو، واحد جوج ثلاثه وانت غادي. اذا الا لقى داك البوبيلاسيون اللي كاينه في الانديس اي كبر من البوبيلاسيون اللي كاينه في الانديس جي، خصو يقلبهم. فغنجي نتيستي هنا اف بوب واحد كبر من بوب جوج، هنا خصو يقلب. الوغ البيرميتاسيون نستعملو فيها اون فاريابل طومبورير. فنجي نكري هنا اون فاريابل طومبورير انت تام، نخزن فيها البوبيلاسيون واحد، نشد البوبيلاسيون واحد ونخزن فيها البوبيلاسيون جوج، نجي البوبيلاسيون جوج ونحط فيها لا فاريابل طومبورير. اللي ما فهمنيش اش درت هنا بالضبط يرجع للفيديو ديال التري راه غيلقى كومون اون في لا بيرميتاسيون ديال جوج ديال لي فاريابل. اذا دابا داكشي اللي كان في بوب 1 راه ولا في بوب 2، وداكشي اللي كان في بوب 2 راه ولا في بوب 1، ولكن مازال ما حطيتهمش في لي فيل. فغنستعملو سيتر هنايا، فغندير فيل تريي بوان get i بوان set population، و الاي البوبيلاسيون اللي كان عندها هي واحد، هي خدات هنا جوج، لكن ما خصهاش تاخد جوج لان حنا قلبنا لي فالور. انتبهوا معايا، المدينه اللي كاينه في الانديس اي البوبيلاسيون ديالها كانت واحد، كاين اللي غيقول لي نجي نحط هنا بوب 2 ونوض نايض، ولكن حنا قلبناهم هنايا. اذا راه بوب 1 راه ولا فيها داكشي اللي كان في بوب 2. كوبي هاد لا لين هادي، كونترول سي كونترول في، وهنا بوب 2 وهنا جي. وهادشي اللي درنا هنا غنديرو بحالو هنا، غير الكونديسيون غتبدل. فغنجي من هنا وغنكوبي هادشي كامل، كونترول سي، نجي هنا ندير كونترول في، وغتبدل حاجه وحده هادي. الا كانت هنا اصغر، الا كانت اصغر عاد دير هاد الخدمه، لان غادي باوردر ديكرواسون، بغيت الكبير يكون هو الاولاني. ايوا هكذا نكونو سالينا لا لوجيك ديالنا. دابا هنايا خصني نجي تلافت تنسالي هاد الخدمه كامله ونرجع هاد فيتري هادي، لان هاد لا ميثود كترجع ليا اون ليست ديال لي فيل اللي هي هادي اللي باغي نرجع. غنجي لتحت قبل ما نخرج من لا ميثود وغندير هنا return فيل تري. هاي بدا نكونو سالينا الكود ديال لا ميثود تري. اللي ما فهمش انا مزيان يقولها لي في لي كومونتير، نقد نعاود نشرح ليه شي مساله اللي ما وضحاتش ليه. نجيو هنايا وهكذا سالينا لابارتي ديال لا كلاس بي. دابا غنبداو في لابارتي غرافيك سوا لو فورمولير سويفون. دونك اش باغي نحطو في هاد الفورمولير؟ باغي نحطو اون ليست هنا، ان كومبو بوكس هنا، دي راديو باتن هنا، ودي بوطون هنا، ودي لابيل هنا. نجي لا فينيتر ها هي وغنزيد المسائل. دونك غنهز لابيل، غنوض في لابيل كومبو بوكس، كومبو بوكس ها هو كومبو بوكس هنايا، و ليست من هنايا. زيد اش كاين قلنا؟ كاين هنا ان بانيل، راه حتى هادشي راه محيط به ان بانيل و لو تيتر ديالو تري. نجي نهز ان بانيل هنا، واش غنحط فيه؟ جوج ديال لي راديو باتن. دونك راديو باتن هنا نول، نتسني وتحت منهم واحد جوج ديال لي بوطون. دونك تري اوردر انيسيال، جوج ديال لي بوطون. دونك باتن الاول هنا، باتن الثاني هنا. ايه طيب ياك. دونك هنا لي بيي، هنا لي فيل، هنا غنخوي هاد لي دو مع هاد لي موديل اللي كاينين فيهم. دونك غنجي هنا نجي للبروبريتي نقلب على موديل ها هو ونخوي هادشي. اوكي صافي هو خوالي. غنمشيو في لا ليست، ها هو الموديل
مخوياش اوكي طيب هنا croissant ordre croissant croissant هنا ordre décroissant donc décroissant هنا crier هنا ordre initial ordre initial donc هذا change variable name ونسميه combo box pays هذه liste ville هذا btn trier هذا btn ordre initial هذا radio button croissant هذا radio button décroissant هنا le tri donc le panel donc panel propriété border titled border عطينا لي تيتر اللي بغيت نعطيه فهي tri نكبر الخطوات شويه 14 اوكي سي سا مزيان باقي واحد الاشكال واحد انه الا خدمتي لابليكاسيون وهاد لي دو راديو باتن ما خشيتيهمش في ان جروب باتن فبامكانك تكوشيهم بجوج. لاحظ انا نخدم لابليكاسيون يقول لي الفنات واش هي لا مين كلاس اوكي نجيب لاحظوا هنا بامكاني نكوشي كرواسون ودي كرواسون او ميم طون وهادي ما خصنيش يسمح لي بها يا اما تختار كرواسون يا اما تختار دي كرواسون. فهنا فين كيجي الجروب باتن شوف جروب باتن هنايا نجي دابا لهاد لي راديو باتن نجي البروبريتي ديالو ها هو باتن جروب شوف كنجي هنا وكنسيليكسيوني باتن جروب ديالي لا ميم شوز هنايا باتن جروب نخدم دابا لابليكاسيون لاحظوا كرواسون الا سيليكسيوني دي كرواسون هادي كديكوشا صح الا بغيتي دير هاد الطريقه هادي فكتخدم بالجروب باتن او باتن جروب. مزيان نجيو دابا الكود اش قالوا لنا sur le formulaire suivant حنا درنا زيد فقط تحت déclarer une collection des objets pays غنجي السورس غنكريي une liste ديال لي pays غندير private list pays نسميهم pays égale new array list entrée importer java utile list. Écrire le code s'exécutant au chargement يعني غير تحل لا فينيتر ديالك هذا هو معنى s'exécutant au chargement. اي حاجه بغيتي دار au chargement خصك ديرها في الكونستركتور ديال لا فينيتر ديالك هي هذه هنايا لا فينيتر كونستركتور. اي حاجه بغيتي دير au chargement كدار هنايا وراه ديجا فاش كتكري اون فينيتر بهاد الطريقه هذه نيت مينز كيدير لك init component يعني لي كومبوزون اللي بغيتيهم يتينيسياليزاو في لا كرياسيون ديال لوبجي ديالك. وهاد init component راه كتبقى مخبيه في شي كونت فين هي هاي شتا لا ميثود init component دونك راه كيكري لنا هادشي راسو نيت مينز كيدير هاد الخدمه هادي بوحدو بلاصه ما تكتبها نتايا مزيان. اذا اي حاجه بغيتيها دا من بعد خصك تجي ديرها تحت من init component هنايا. زيد اش قالوا ليا remplir la collection par les pays suivants. إذن غنزيد دي زوبجي بيي كيمثلوا المغرب بالدول والبوبيلاسيون اللي فيهم تونيزي وجورداني هما هنا. إذن غنزيد 3 ديال لي بيي غنكري 3 ديال لي بيي غنجي هنايا ونكري 3 ديال لي بيي عندي بيي ماروك إيكالا نيو بيي. هنا عطيني جوج ديال الاحتماليات يا اما تدخل غير لو نون ديال لي بيي اما تدخل لو نون ولا فيل. غنستنى انا غير الاول فندخل هنا le nom ديالو Maroc. On dit la même chose les autres pays. Donc CTRL C, Gina, CTRL V, CTRL V, on a dit Tunisie,
نجي هنا وندير جورداني غنبدلهم حتى هنا تونيزي جورداني. ولا عرفتي شنو غندير؟ غنكري اون ميثود باش ما نعمر هنايا الكونستركتور. غنكري اون ميثود وندير لها لابيل هنايا. غنجي هنايا ندير ميثود برايفت void نسميها رومبليغ كوليكسيون مثلا. غنجي نهز هادشي كونترول اكس نجي هنا كونترول في. الوغ ولاحظتو كل بلاد هنايا زايدين فيها مدن. خاصني اجوتي دي فيل. غنكريي دي زوبجي فيل بعدا. غنجي هنايا غنكريي تحت من المغرب غنكريي دي زوبجي فيل. دونك فيل مدينة الاولى كازابلانكا. هاك كازا ايغالا نيو فيل. وخصني ندخل لها لو نون ديالها. فهنا غندير كازا بلانكا. وهنا غندخل البوبيلاسيون 3,359,. دونك 3,359 هابيتون. غنكوبيها كونترول سي نجي هنا كونترول في مدينة كازابلانكا غابة فاس وطنجة. دونك 4 ديال المدن. نزيد انا واحدة اخرى. زيد تونيزي ماداين فيها والو. جورداني نزيدو عاوتاني. دير هادي فوت التعمار. كونترول سي نجي تحت جورداني كونترول في. واش داير؟ ايوا نجي تحت كل مدينة ناجوتيها لو بيي. غندير ماروك بوان اجوتي نزيد لي كازا. نجي هنايا ماروك اجوتي نزيد لي غابة. واش خصني ندير دابا؟ انا كريت دي بيي ولكن ما اجوتيهمش في لا كوليكسيون. ما زدتهمش في لايست هنا. كنجي حتى نزيد اخر مدينة في البيي وندير هنا بيي اللي هو لو نون ديال لا كوليكسيون ديالي. شو هاد البيي هادي اللي هنا بوان عاد نزيد ليه لو ماروك. ونجي هنايا تحت لا تونيزي وندير بيي بوان عاد نزيد هنا تونيزي. نجي تحت اخر مدينة هنا وندير بيي بوان عاد نزيد ليه جورداني. كنعتقد ساليت. دابا نجي هاد زيرو هادو. غنجي هنايا ندير طراي ونزل الكود كامل ونحطو وسط الطراي. ياك هكذا. نجي حتى ندير كاتش اكسبشن سميها او دخل داخل او بوان جيت ميساج. جيب لي الميساج ديال هاد ليكسيبسيون هذا. ملي نجيب هاد الميساج ديال ليكسيبسيون لا كلاس بيي فاش كنبغيو نكريو ان اوبجي لا كلاس بيي بهاد الكونستركتور هذا لان دخلنا غير لو نون. اذا ما احترمتيش هاد لي ريستريكسيون هادو راه يدير لك هاد ليكسيبسيون هادي. يعني ديك جيت ميساج كيجيب لي هاد لو ميساج هذا نون دو بيي انفاليد. مزيان. هنايا راه كيبان لي واحد المساله. فجيت لهنا كيبان لي كابيتال. حنا كنا ما جاريناهاش هنايا. عاطينا في الطابلو هنا بان عمان هي الكابيتال وغابة هي كابيتال. تونس ما داير ليا والو. ولكن هنا خصني نقول بان الرباط هي الكابيتال ديال لو ماروك.
استعمال لا ميثود سيت كابيتال. ولكن الميثود سيت كابيتال فين هي؟ مكليناش دونك مزيان منين نتابعت ليها. غنجي هنايا فوق كليك دوا انسيت كود جيتر اند سيتر مديرهمش. دونك ندير جيتر ديال الكابيتال و جيتر ديال لو نون ديال البلاد و جيتر ديال الاري ليست جينيريت. ها هما لي جيتر و السيتر ديال كاع لي فاريابل ديالي. مزيان نرجع دابا لا فينيتر ونجي من بعد من كري المغرب هنا ندير ماروك بوان سيت كابيتال ونعطي انفيل. الكابيتال ماشي هي كازا هي غابة. ميم شوز جورداني هنايا ندير جورداني بوان سيت كابيتال ونعطي هنايا عمان. وي كنعتقد دابا ساليت هنا غنجي ندير ابيل هاد غومبليغ كوليكسيون الكونستركتور هنايا هاك صاي نجي نكملو. Je vais remplir la collection, faire le chargement. مزيان charger à partir de la collection le combo box par les noms des pays. يعني هذا الكومبو بوكس هذا يتزادوا فيه دوك لي 3 pays اللي درنا ماروك و تونيزي و جورداني. غنجي نداخل وغنكري اون اوتر ميثود هنايا. غنجي نكري هنايا نسميها شارجي كومبو بوكس مثلا. دونك برايفت void charger combo box ياك. وغندير لها لابيل هنا منساش شارجي كومبو بوكس. او كنشارجيو الكومبو بوكس بان طابلو فيه دي شين دو كاركتير اللي كيمثلو الاسماء ديال الدول. فغنكري ان طابلو ديال لي شين دو كاركتير نسميه نون بي مثلا إيكالا نيو سترينغ. ملي غنجيب ليه هنا شحال فيه من اليمون من السعه ديال هاد الاري ليست. لان هاد الاري ليست كيمثل لي بيي ديالي. فغنجي ندير هنا بيي بوان سايز. بما ان حنا دخلنا 3 ديال لي بيي هنا فهاد بيي بوان سايز يمكن لك دير هنا 3. ولكن يفضل انك ما تبقاش تدخل دي فالور. جيتو من بعد وزدتي ان بيي ونسيتيها دي خليتيها 3 ما غيافيشيهاش في الكومبو بوكس ديالك وانت تحماق تقول انا لو كافيشي ديال كلشي. ديما خدم دو فاسون ديناميك ما تبقاش تدخل دي فالور. اذا دابا خصني ندور على داك الافيليس ديالي باش نجيب لي بيي واحد بواحد. غندير فور بيي بي غنجيبو من البيي افيليس في الداخل وندير نون بيي. نحتاج لي زانديس هنا لان نخدم ان طابلو لي زانديس. فهنا ما نقدرش نخدم بين بوكل فور ايتش فغنخدم بين بوكل عاديه. int i est égal à 0 virgule i inférieur à payer point size point virgule i plus plus. مزيان منين تبات القضيه باش نقولها لكم. شي مرات كنخدم ببوكل فور ايتش وشي مرات كنخدم بدي بوكل بدي زانديس اي هنا. علاش؟ لان شي مرات كتحتاج هاد الانديس هذا. الا كنتي محتاج هاد الانديس هذا من بوكل فور ايتش ما غتنفعكش. اذا هنايا غنجي ندير نون بيي اي يعني باغي نعمر هاد الطابلو هذا اللي هنايا. باش باغي نعمرو بلي نون ديال لي بيي ما حدي كندوز عليهم واحد بواحد. فغنجي ندير هنايا بيي بوين جيت يجيب لي لو بيي الفلاني اللي كاين في الانديس اي بوين جيت نون. فجانا هنا على الاري ليست جيب لي ليليمون اللي كاين في الانديس اي يعني لو بيي اللي كاين في الانديس اي. جيب لي لو نون ديالو وخزنوا لي في لاكاز اي من الطابلو ديالي. اذا فاش غندور في هاد لابوكل هادي هاد الطابلو هذا غيكون عمر بلي نون ديال لي بيي اللي كاينين في هاد الاري ليست هذا. مزيان غنجي لتحت نخرج من لابوكل فوق ونشد هاد الطابلو هذا ونحطو في الكومبو بوكس. غنجي هنايا وندير سي ام بي الكومبو بوكس سميتها سي ام بي بي بوين وكاينه لا ميثود سيت موديل. انا اللي كندير الموديل. لاحظتوا فاش كنا كرينا الكومبو بوكس كنت قلت لكم سيو داك الموديل وحذفوه. سيت موديل انت كتقول ليه الموديل اللي باغي دير فيه. سيت موديل وغندير ليه هنا نيو ديفولت
كومبو بوكس موديل. هنا هو ديفولت كومبو بوكس موديل. ونحيد هادشي ونستعمل الكونستركتور. ولاحظ دابا لي كونستركتور ديال الديفولت كومبو بوكس موديل يا اما كيكون خاوي، يا اما كياخذ ان فيكتور هنايا، يا اما كياخذ ان طابلو ديال لي زوبجي. فهذا اللي غنستعمل انا. حيد عليا هادي اكبر. دابا منين هادي نجيب لي هاد سيت ماكسيموم اذا كانت واه قلت لي سيت موديل هنا. سيت موديل. طيب ها هو طيب. اذا دابا هنا كنقول ليه ها الموديل اللي بغيتك دير ليا في الكومبو بوكس. هذه هي الطريقه باش كنديرها. وهنا خصني نقول ليه يسيليكسيوني لو بيي الاول اللي هو لو ماروك، يعزل لي يحطو ليا في الكومبو بوكس مبدئيا. فغندير ليه سي ام بي بيي بوان سيت سيليكتد ايتم. غنعطيه هنايا نون بيي اللي في لاكاز زيرو اللي هو لو ماروك. خدم البروغرام. الله الحمورية نزبطها عاوتاني. دونك جافا لانج هذا اندكس او باوند اكسبشن ينسطر. كتسطر اصلا ليزت يعني كيقول ليا راك داير ليه هنا زيرو راك خرجتي من الطابلو، يعني هذا الطابلو هذا ما فيه حتى اليمون. اذا الخدمه هذه ما دارتش. علاش ما دارتش؟ نجيو لا كلاس بي نزبطها شي بلاصه هنايا من الكونستركتور فاش كنكري ان بي. ها دو نون انيسياليزا. ها لا كابيتال انيسياليزا. غادي نزبطها الاريليس. هنا ما عمري ما انيسياليزيتو حتى هنا غير لا كرياسيون ما عمري ما درت ايكالا نيو اريليس. خصني نجي نديرها هنايا. هنا فيل ايكالا نيو array نكوبيها حتى الكونستركتور الاخر. كونترول في كونترول اس نخدمو دابا. هنا غادا سنانتنا الحمد لله. ماروك تونيزي جورداني حتى دونك سا مارش. دابا ايرور بسيطه مثل هادي يمكن تخرج لك عقلك. الا ديما انتبه ما عرفت كي تزقلات ليا هادي تبقاو كيعطيونا تما دي كونديسيون على لي زوطر فاريابل. نسيت انا الاريليس ما انيسياليزيتوش. حنا انيسياليزينا هنا حنا حلينا داك الاشكال مزيان. نجي نكمل. إذا شارجينا كومبو بوكس. زيد سي écrire le code permettant d'afficher les villes du pays sélectionné. يعني بغينا لي فيل يتافيشاو هنايا. remarquez que la ville capitale est affichée différemment des autres villes. زيد ليها هاد بحال السهم هنايا. إذا المدن كيتافيشاو عاديين الأخرى كتافيشا بهاد الطريقة هادي. منين جابو هاد لافيشاج هذا؟ خليو معايا جابوه من هنايا. جابوه من هاد لا ميثود تو سترينغ. كنديرو لو نون ديال لا فيل كنحلو قوس كنديرو البوبولاسيون نديرو ابيتون. هادشي هو اللي دايرين هنايا. اذا هنا غير كيافيشيو لوبجي فيل فكيدير ابيل لا ميثود تو سترينغ وكيتافيشا بهاد الشكل هذا في الليست ديالي. اذا اول حاجه مادام غنخدمو بان ليست فخصنا ديفولت ليست موديل. غنجي هنا الفوق وندير برايفت default list model نسميه موديل الى هذا ونجي هنا initialize باش مننساش هاد المره. دونك موديل ايكالا new default list model default list model. طيب كرينا الموديل ديالنا. ايوا خصني نضبط هذا الموديل بهاد لا ليست هذه الفعليه اللي كاينه هنايا. غنجي تحت منه وغندير ليست فيل ياك بوان سيت موديل. غنعطيو سيت موديل كتاخذ لداخل ان موديل يس. صافي دابا تم الربط ما بين الموديل وما بين لا ليست اللي هي لو كومبوزون غرافيك هنايا مزيان. دابا خصني لي فيل يتافيشو في ديك لا ليست الفعليه. فغنكري اون ميثود باش ما نعمرش عاوتاني الكونستركتور هنايا. غنكري اون ميثود نسميها
افيشي فيل مثلا، نكتب برايفت void افيشي فيل. ولا لا نتكلخت هنا انا باغي نافيشيهم بناء على البيي اللي مختار في الكومبو بوكس. اذا الخدمه غتكون في الكومبو بوكس، غنجي هنا ايفنت اكشن بيرفورم، ندخل الكومبو بوكس لداخل، وهنا فين غندير الخدمه. اول حاجه خصني نجيب ليليمون اللي مسيليكسيوني في الكومبو بوكس. غنجي هنايا ندير سترينغ بيي سيليكسيوني صح الان ياك بيي سيليكسيوني est égal à combo box cmp payé point get selected item. و get selected item كترجع ليا ان اوبجي، خاصني نحولو ان شين دو كاركتير، غنستعمل لا ميثود تو سترينغ. نجيب ليا داك ليليمون اللي مسيليكسيوني، حولو ليا ان شين دو كاركتير وخزنو ليا بيي سيليكسيوني. ودابا خصني ندوز في لي بيي ديالي تلقى داك لو بيي اللي مسيليكسيوني، خصني ندوز على الافاي ليست ديالي، فخصني ندور في الافاي ليست فغندير فور بيي نسميه باي فين يقلب عليه في الافاي ليست بيي، وسط لا بوكل فوق فين غدا الخدمه كامله. فغنشوف واش هاد لو بيي لو نون ديالو يساوي هاد بيي سيليكسيوني. غادي اون كونديسيون if pay point get non point equals payé sélectionné. نقولها تسد. اذا الا لقى صافي لقى لو بيي اللي باغي نافيشي لي فيل ديالو، ايوا وخصني ندور على لي فيل ديالو، فغنستعمل اون بوكل فور عاوتاني. دونك فور فيل في فين غندور عليهم لي فيل اللي كاينين في لو بيي، فغندير بي بوين get فيل. شو عطاها لي هي الاول اصلا، كيقول لي راك باغي تضيف ان ليست، ها نعطيك ان ليست، يعني دور لي على لي فيل اللي كاينين في البيي اللي لقينا راه هو لو بيي سيليكسيوني، وخصني نافيشي شاك فيل هنايا في الافاي ليست، فغنزيدها في الافاي ليست. فغندير موديل بوين اد اليمنت، والاليمون اللي غنزيد ليه هنا هو لا فيل. اذا نخدم مبدئيا، وانا زعما سايت ولكن نخدم مبدئيا نشوف واش صامارش بدا لي هاد السلايدر هادي ما كيعرفيش ليا كلشي. نجي هنا سيليكسيونيت مثلا تونيزي جورداني، كتلاحظوا كيزيد ليا شي فوق شي. راه قلت لكم مازال ما كملناش، خصني اول حاجه نخوي الافايليس فين ما نسيليكسيوني شي حاجه، نخوي الافايليس راه غيبقى يزيد ليا لتحت، ماشي غيبقى يافيشي ليا المدن ديال كل بلاد، غيبقى كل مره يزيدهم، عرفتوا. اذا بعدا اول حاجه نكبر ديك الافايليس، نكبر هذا نهز هاد نحطو هنا، نكبر الكومبو بوكس كوم سا، نكبر الافاي ليست كوم سا. عاد نخدم خلاص كاتبه ليا السلايدر، باقي واحد شويه خصني نزيد نكبرها هكا. طيب مزيان. دونك نرجع دابا هنا، قلنا قبل ما يدير هاد الخدمه كامله كيما نسيليكسيوني الكومبو بوكس خصو يخويها وعاد يعاود يدير هاد الخدمه هادي. فغنجي الفوق هنايا وندير سي ام بي بيي بوين لا ميثود كلير اللي كتخوي ليا ان كومبو بوكس، ماشي الكومبو بوكس اللي باغي نخوي، الليست اللي باغي نخوي. صافي غندير ليست، فغندير موديل بوين لا ميثود كلير يخوي ليا لا ليست ديالي. نخدم بروغرام نعملو دابا نختار تونيزي، هو خوا تونيزي ما فيها والو، جورداني هو عمر لي دار جورداني، ماروك يعني كيخويها عاد كيعاود يعمرها. الا بقيتي كتعمر شي فوق شي راه غيبقى يزيد لك لتحت. مزيان، هادي وحده. المساله دابا الثانيه هي ان قالوا لي الا كانت العاصمه خاصك تزيد هاد السهم هذا هنايا. غنجي ندير اون كونديسيون هنايا قبل ما نزيد نتاكد واش العاصمه ولا لا. غندير if بي بوين جيب ليا الكابيتال لقيتيها كتساوي المدينه اللي حنا فيها دابا. حنا كندورو على المدن، لقيتي المدينه راه هي الكابيتال، فهنا قبل ما تافيشي لا فيل غتافيشي ليا
واحد جوج ديال ناقص وأصغر else غنهز هذا كونترول سي نجي هنا كونترول في وغنطير هادشي كونترول اس خدم تمام شوف هاهي غلط هذا في هادشي نجي للجورداني شوف عمان دا في هذاك السهم اذا صا اش باقي خصني نتيستي كنعتقد سالينا هنايا نجي نشوفو ياك سي لو بيي نو كونتيان اوكين فيل اون افيش لو ميساج اوكين فيل يعني كيدوي على تونس دابا هذا ثاني الا خدمت وافيشيت ديال تونس لاحظوا ما كيافيشي ليا والو وما قلت لا سيدي بغينا حنا يافيشي لنا هنا اوكين فيل فغنجي باش يلاه يعزل البيي هنا الا لقى البيي ما فيه مدينه فغندير اون كونديسيون غندير اف بيي بوان نومبر فيل ايكالا زيرو فهنا غنهز هاد الموضوعين هنا كونترول سي نجي هنايا كونترول في هنا بغيت نافيشي اوكين فيل خدم هو هنا طيب هادي اوكين فيل هنايا علاش مازال ليا في الاول كيف انا قلت ليه ديرها قبل ما تدخل تيستي واش البيي هو اللي بيي مسيليكسيوني فهادي ديما غيبقى افيشي لا خصني حتى نشوف البيي سيليكسيوني دونك ندير كونترول اكس نجي هنايا ندير كونترول في خدم دابا صلحها جيت الجورداني سا مارش جيت الماروك سا مارش جيت تونيزي ها هو كيدير ليا اوكين في انا كديرها بالضبط فكان كيديرها قبل ما يجي تيستي واش لو بيي اللي سيليكسيونيت هو لو بيي اللي باغي نافيشي لي فيديو فكان كيافيشي لي بجميع لي في جميع لي بيي صافي راح نصلح هنا دابا ليغور زيد programmer le bouton trier permettant de trier les villes dans l'ordre croissant dans l'ordre choisi الا كنتي سيليكسيوني croissant ولا تريي يكتب لك المدن هنايا على حساب عدد الساكنه من الصغير للكبير اذا هادشي غيدار الا كليكيت على البوطون تريي دوبل كليكي ندخل لا ميثود اكشن بيرفورمانس ديالو انا غا عندي الخدمه ديالي غنكوبي هاد لي دو لين هادو باش ما ننساهمش عاوتاني دونك اول حاجه خصني نخوي لا ليست ديالي نجيب البيي اللي مسيليكسيوني في الكومبو بوكس وعاد نبدا الخدمه اهو ونجي نضيف لي بيي ديالي باش نتاكد واش لقيت لو بيي اللي كنقلب عليه عندي ان بوكل فوق فوق نكليكيها هادي كونترول سي نجي هنا كونترول في نطري نكليكي هاد الكونديسيون هادي كونترول سي نجي هنايا كونترول في انطري خصني هاد البيي هادو نخزنو في ان فالور خصني نكري ان اوبجي غنجي هنايا بيي نجي ندخل داخل هنايا وندير بيي ايتيكالا بي خلصت لي كتبت علينا بيي واحد دابا بيي هنايا ديال الافاي ليست وهنا بيي ان فاريابل جديده فغنقول هنا بيي شوازي مثلا نجي هنا ندير بيي شوازي صايب الدوله اللي عزلتيها كريتي ان اوبجي باش تخزن فيه الدوله اللي عزلتيها عطيتي في لي بيي ديالك الا لقيتي لو نون اللي كاين في الكومبو بوكس راه هو واحد لو بيي فشد ليا داك لو بيي وخزن ليا في هاد لو بيي شوازي اذا من بعد هاد الدوره هذه هنا راه هاد لو بيي شوازي هذا فيه الدوله اللي باغي نافيشيو لي فيل ديالها انا غنجيب حتى سو ندير هاد الخدمه هادي ايوا من تيستي دابا الا كانت الدوله هي تونس فما ما غادير حتى شي حاجه غتافيشي ديك اوكين فيل فغنجي ندير اف بيي شوازي بوين نومبر فيل ايكالا زيرو هنا غنكوبي هاد لا لين هادي فين هي هادي كونترول سي نجي هنا كونترول في هما اللي داير لي هنا ايرور حيت ما انيسياليزيتهاش نجي هنا ندير ايكالا نول ان اوبجي غنانيسياليزيه بنول حتى ندور في لا بوكل عاد نقلب عليه ونلقاه عاد نخدم به هنا الا ما انيسياليزيتيش كيقولك راه تقد ما تدخلش لهنايا وهاد البي شوازي ما انيسياليزيش وباغي تخدم به فهمتوا طيب
الحادية تونس احنا كاينه منها. فدابا هنا اذا كان لو نومبر دو فيل ديفيرون ديال زيرو يعني الحادية المغرب وجورداني تما، فخصك تعرف اول حاجه شنو سيليكسيوني، واش كرواسون ولا ديكرواسون، بناء على لينا واحد من هاد لي راديو باتون مختار بناء على لوردر اللي غيافيشي لك هنايا. فغنجي ندير هنايا if radio button croissant point is selected، هو اللي مسيليكسيوني. فغدير ليا خدمه هنا else if radio button décroissant point is selected. غادي ليا خدمه اخرى هنا. فهنا خصني ندوز على لي فيل ديالي ولكن مرتبين. ملي غنجيبهم من لا كلاس بيي راه كاين لا ميثود تري بوبولاسيون كترجع ليا اون ليست. قلب معايا تري بار بوبولاسيون كترجع ليا اون ليست مرتباهم بار بوبولاسيون. اذا غندير ابيل غير هاد لا ميثود هادي باش ندور على لي فيل اللي كاينين في البيي ديالي. نرجع لا فينيتر وندير هنايا فور فيل سميتها فيل. ملي غنجيبهم من داك الافي ليست اللي متريي باستعمال لا ميثود تريي بار بوبولاسيون. كاين ديما غنجيبها من البيي. غندير بيي شوازي، هاهي بيي شوازي تريي بار بوبولاسيون. وهنا تريي بار بوبولاسيون اش كتاخد ان اوردر. فغنجي هنا ونعطيه كرواسون لان غنسيليكسيوني الراديو باتون ديال كرواسون. فانا غندير كرواسون. خصو دابا افيشي ليا هاد لي فيل هادو. فغندير موديل بوين اد اليمنت فيل. لا ميم شوز هنايا غنجي نكوبي هذا كونترول سي، نجي هنا كونترول في، ولكن هنا غنعطيه دي كرواسون. دي كرواسون هاي خدم شوف دونك كرواسون تريي. لا هذه ماشي هي هذيك، كتبهم ليا هنا ولكن لي فيل خلاهم كيما هما. شتو لاحظتو كازابلانكا خلاها الفوق، هذا خلاها الفوق، يعني رتب ليها لي زابيتون ولكن المدن ما مشاوش مع النومبر دابيتون ديالهم. كاين شي اشكال، دونك غيكون هنا تريي بار بوبولاسيون. مكاينش مشكل. شنو المشكل هنايا؟ كلخت. هنا اش كنقول ليه جيب لي المدينه وبدل لي النومبر د بوبولاسيون ديالها. لا راه خصني نبدل المدينه. المدن خصهم يتبدلوا الاماكن، اما هنا راه كنبدل غير النومبر دابيتون، اما كنخلي المدينه في بلاصتها. نخدم هنا تخربيقه. خصني ندير بوين 7. دونك هادشي كامل غتخربيق. دونك جو مكسكيوز خصني ندير داكشي. دونك نحيد هادشي. اذا كانت البوبولاسيون ديال المدينه الاولى كبر من البوبولاسيون ديال المدينه الثانيه راه خص المدن يتقلبوا ماشي لي بوبولاسيون اللي يتقلبوا. انا درت البيرميتاسيون تما غير ما بين البوبولاسيون، خص المدن يتقلبوا. غنجي نكري اون فاريابل تمبورير كما قلنا، ولكن غتكون دو تيب فيل لان المدن اللي باغيين يتقلبوا. فغندير فيل، عندي هنا فيل تمبورير كتساوي فيل تريي بوين جيت اي. يعني نشد المدينه اللي كاينه في الانديس الاول وخزنا ليها فيل تمبورير. جي دابا المدينه اللي كاينه في الانديس جي وحط فيها المدينه اللي كاينه في الانديس اي. ست وهنايا لانديس اي وهنايا فيل تانت. لا نقلبها. دونك هنا اي وهنا جي وهنا جي. هو عندكم دابا راه مقاده وكتب معايا فيل تمبورير هي لا فيل اللي كاينه في لاكاز اي. لا فيل اللي كاينه في لاكاز اي غتحط بلاصتها لا فيل اللي كاينه في لاكاز جي.
ولا فيل اللي كاينه في لاكاز جي غتحط بلاصتها لا فيل طومبورير، ولا فيل طومبورير راه هي لا فيل اللي كانت في لاكاز اي. انا قلبتهم دابا، لا فيل اللي كانت في اي ولات في جي، ولا فيل اللي كانت في جي ولات في اي بيرميطاسيون. ولكن دابا درتها بالنسبه لي فيل ماشي بالنسبه لي بوبولاسيون كما كدير في الاول كنت مرونها. اذا لا ميم شوز هنايا حيد عليا هادشي حتى في لوردر دي كرواسون وغنكوبي هذا كونترول سي وغنجي هنا كونترول في كونترول في. مزيان ملي شفتوني تحت داك لو بروغرام وانا حليتو، هذه الطريقه اللي كنخدم بها. اذا دابا الا خدمنا البروغرام هو مقاد، الا اختارينا كرواسون درنا تريي، ايوا الحمد لله على سلامتنا. لاحظتي دابا دار ليا لوردر ديال المدن خلاهم لي زابيتون ديالهم. الرباط هذا هو النومبر دي زابيتون ديال طونجي فاس لا ميم شوز، ومشى باوردر كرواسون. الا درت دي كرواسون ودرت تريي لاحظوا بدا من كازابلانكا اللي هي اكبر عدد من السكان. الا اختاريت دابا مثلا جورداني ودرت كرواسون تريي ها قليل، ها اللي من موراه اكبر واحد. الا درت دي كرواسون ودرت تريي فبدا لي بعلمة اللي هي اكثرهم عدد السكان، تبع هذه تبعها هذه. الا درت تونيزي ودرت تريي فكيافيشي ليا اوكين فيل. مزيان، غير كاين واحد الاشكال اللي انتبهتوا ليه. لاحظوا الا درت كرواسون ودرت تريي داك الرباط مشى لهداك السهم ديالها، خاصني نعاود ندير ديك الكونديسيون اللي درت الفوق. فين درتها الكونديسيون؟ درتها هنايا، هادشي غنكوبيه كونترول سي. قبل ما ناجيتيه هنايا غندير كونترول في. لا ميم شوز في اوردر دي كرواسون غندير كونترول في. نخدم دابا هذا دار ليا شنو الاشكال، حيت نسميها فيل نسميو بيي شوازي، سميو تبدل. غندير بيي شوازي هنا فيل. ميم شوز هنا فيل نكوبي دابا هنا كونترول سي، نجي نحل دابا كامل ندير كونترول في. صافي حل المشكل. نخدم بروغرام هذا دابا تريي شي الرباط باقي عندها داك السهم ديالها. نجي لجورداني درنا ديك كرواسون تريي عندنا باقي عندها داك السهم ديالها سا مارش. نزيد programmer le bouton ordre initial permettant de rétablir l'ordre initial des villes، يعني الترتيب الاصلي. انت درتي لو تري ولكن بغيتي ترجع للترتيب الاصلي كليكي على اوردر انيسيال يرجعك للترتيب الاصلي. نجي هنايا دوبل كليكي على البوطون اوردر انيسيال. اول حاجه نخوي اناليز فندير موديل بوين كلير ونكوبي هاد الخدمه هادي تقدر تعاود بحال نكوبيها كامله كونترول سي نجي هنا كونترول في. صافي حنا عندنا لو بيي شوازي في الكومبو بوكس. لا ميم شوز اذا كان النومبر دو فيل زيرو خصو يافيشي ليا اوكين فيل. دابا الا ما كانش نومبر دو فيل زيرو يعني في المغرب والاردن، فهنايا كنا كندورو على المدن من بعد ما تبيناهم، يعني كنا كندورو في هاد الريليس هذا اللي كريتو تومبوريرمون. دابا الا بغيت ندور على الريليس الاصلي ديالي غنجي ندير ان بوكل فور بحال هادي. هنايا غنجي نكوبي هادشي كونترول سي، غنجي هنايا كونترول في. ولكن هنا ما غندورش في هاد الريليس، غنجي ندير تري شوازي بوين جيت فيل، يعني الريليس الاصلي كنجيبوه بالجيتاب ديالو. هاي جو كرو اني صايبتها حاجه هنا ما غتغير. هاي نخدم بروغرام ندير اوردر دي كرواسون تريي ما تهربقو. ملي درنا اوردر انيسيال كيرجع ليا بالترتيب الاصلي. شتا نتريون عاوتاني اوردر انيسيال كيرجع للترتيب الاصلي. مزيان. Écrire le code permettant la confirmation de la fermeture du formulaire. Donc c'est ça, on crée une méthode for private void fermé programme. وغنستخدم الويندو ادابتر كما استخدمت في الصحيح ديال الامتحان ديال 2019. غنستخدم لا كلاس ويندو ادابتر. هاد الخدمه راه غنعاودها نفس الخدمه اللي درت في الفيديو السابق. دونك هنا نسميه ايكوتور ايكالا نيو ويندو
ادابتر ونجي هنايا وندخل داخل ويندو كلوزين ياك كلوزين هيا نجي هنا ندير اون بواط دو كونفيرماسيون فغندير int confirmer égale j'ai option pan point show confirme dialogue نعطيه هنا nul نعطيه هنايا le message êtes-vous sûr de vouloir quitter هنايا le titre نقول لي confirmation هنايا j'ai option on de type yes no option virgule نجي دابا إلا كانت هاد confirmer yes option يخرج if confirmer égale j'ai option point اش بغيت يدير بغيت يخرج غندير système point exit 0 ولكن اول حاجه خصنا نرجع للديزاين نجي للجيفرين سيليكسيونيه نجي البروبريتي ديالو وهنا exit en close ندير دو نوتين يعني ما بغيتش دير حتى شي حاجه الا كليكيت على داك الفي خليني انا نتحكم فيه وانا نتحكم فيه بهاد لا ميثود فيرمي بروغرام قبل ما ننسى تعال نخرج برا هنايا وندير داك اد كي اد ويندو لسنا اللي نسيتها المره اللي فات دونك this point add window listener نعطيه هنا écouteur نجي دابا نابيل هاد لا ميثود وسط الكونستركتور نجي هنا ندير fermer programme enregistré خدم نعم êtes-vous sûr de vouloir quitter لا درت ليه نو ما غيدير والو الا درت ليه يس كيخرج من البروغرام ديالي اعتقد هادو ساينا ليكزامان وهاد الفيديو راح حطنا الرقم القياسي دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا واستفدتوا حتى ديك المرحله اللي غلطت فيها وبديت كنقلب على ليغور حتى هذيك من لي زيتاب ديال البروغراماسيون ماشي دابا خصك تعرفها من الاول تغلط وتمشي تقلب على ليغور يعني كنتمنى المسائل تكون واضحه ونشوفكم ان شاء الله في تصحيح امتحانات لاحقه السلام عليكم ورحمه الله.